السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بخيرين هانين، كلشي مزيان. اليوم جينا فيديو جديد. فيديو ديال اليوم ما غيكون لا ديال الضحك ولا تطليعه ولا حتى شي حاجة. كنتسركل في اليوتيوب كيف العادة وكيطلع لي واحد الفيديو ديال الصديق ديالي، صديقي وعزيز عليا بحال خويا، وكنت خدام انا وياه نفس خدمة. الصراحة السيد اللي ما تعطاتوش فرصة، وكيفاش غادي نقول لكم، يعني حتى الاعلام غطسوا. الاعلام عندنا المغرب نتوما راكم عارفين، لا كاينه شي شيخه تسونامي، شيخه تراكس، شي حاجة فيها سميت شيخه طلع، كون على يقين طلع. ولكن واحد اللي كيعطي كيبلغ ال message كيف ما غتسمعوا معايا دابا، ما غاديش نقول لكم يعني زوين ولا خايب، ولا غنخلي الحكم لكم نتوما. وبالنسبة للقناة ديالته هي هادي، ها هي هادي، دخلوا عنده. بغيتو ديروا abonner ديروا، ما بغيتوش شغلكم هذاك. المهم بغيتكم غير ماشي اشهار هذا، وانما كنسمي انا اعتراف بالحق، اعتراف بالحق. وهادشي ما غيعترفوا به غير الناس الذواقه، الناس اللي كتفهم، الناس اللي كتعرف الكلمة فين غاده وفين جاية، الناس اللي كتقرا ما بين السطور. حيت السيد هذا à part الاغنية هذه عنده واحد المقولات وعنده واحد كيفاش غادي نقول لكم، تقريبا بحال البيوت الشعر، يعني شي حاجة في الصميم، شي حاجة اللي كتحس بها داخله، شي حاجة اللي كتدخل، شي حاجة ديال المجتمع، شي حاجة كنعيشوها. المهم كنتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وكيف ما قلت لكم الرابط screen القناة هو هذا. كنتمنى تدخلوا وتتبعوا داكشي اللي كيدير، يعني السيد ولد الشعب وتبارك الله عاطي الله واحد العقلية زوينة وعنده ما يقول، عنده ما يقول ديال بصح. المهم يلا معاكم. الليل يا الليل صديق المغبون يا الليل داوي الجراح يا الليل. هذا سميتو رشيد البيضوري. مسهر. صنطو انا ما غندويش في هذا الفيديو حتى تسمعوا نتوما، انا نخلي لكم داكشي دايز باش تسمعوا وتركزوا. انا ما ندويتي سالي الفيديو. سحرك عنده مفعول يا الليل، سحرك عنده مفعول يا الليل. الليل يا الليل قمرك ضوا ويا الليل نجومك زهات يا الليل فيك السجود يا الليل تحل الأذكار يا الليل واحتل الفجر يا الليل معاك السكون يا الليل فيك الخشوع يا الليل توحي بالتدبير يا الليل قلبي والهان قلبي عطشان قلبي مجروح قلبي زعفان. والليل الليل يا الليل يحل السهر يا الليل نيس الوحدة ويا الليل مسهر العشاق يا الليل. الليل الليل يا الليل فاتح القلوب يا الليل قاري الأفكار يا الليل منور البصار يا الليل أنا بكي بالأشعار يا الليل قمرك ما بان نجمك بهان ليلك طوال. انت تهجرني، طولتي القعدة ظلامك غطى المكان، نظر عليك بحال انت تهجرني، طولتي القعدة ظلامك غطى المكان، نظر عليك بحال انت تهجرني، طولتي القعدة. المهم ما تنساوش الا عجبكم الفيديو تكتبوا في التعاليق كيفاش جاكم هذا السيد. كنعاود ننصحكم دخلوا عنده القناة، انا ماشي عندي 70,000 ولا 100,000 ولا مليون abonnés، يعني انا اي حاجة قلتها لكم من قبل، اي حاجة كتعجبني تكون ديال ما بغيت كنتقاسم مع كل شيء. كاين اللي كيبغيها وكاين اللي ما كيبغيهاش، وراه بانوا عندي شي اوباش راه معروفين كنعرفهم على بالهم زعما راه غاديين يسيئوا القناة ديالي. بالعكس كنقول لكم بديك dislike وبدوك التعاليق النابيه ديالكم قناة غاده، يعني القناة ما عمرها غادا تكون يعني ايجابية 100%. ما يمكنش، راه القران وكتلقاو دايرين فيه dislike، يعني راه سورة القران، سورة البقرة ولا سورة شي حاجة من الصفحة ديال القران كتلقاو فيه dislike. كاين شي وحدين امراض عقلية، ولكن كيف ما كنقولوا مصائب قوم عند قوم فوائد، وحنا هما اللي صحاب فوائد. الا كانت عندك مصيبة انا عندي فوائد. انت درتي dislike يعني ديك اللعبة ديال بغيت تحتقرني ولا ما عرفت شنو بغيتي، زعما ديك اللعبة ديال الطز فيك. بالعكس مزيانه ليك dislike. اليوتيوب ملي كيلقى لك dislike كيقول هذا عنده المعجبين وعنده الحشرات اللي كيديروا ليه dislike، يعني غير معجبين. المهم الله يهدي الجميع، وكنشكر هذوك اللي كيديروا dislike، كنشكركم، راكم معروفين واحد بواحد. شي ميساجات اللي خليتو ما نهبطش المستوى ديالكم. كنتمنى الفيديو يعجبكم. سوا يا بنادم، كنتمنى الفيديو يعجبكم وينال رضاكم. ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم ديما الجديد الجديد الجديد. تهلاو.